مين؟ مين؟ علم يا ابوي، علم. جيت لحد الباب وخبطت عليه، فتحته يبقى علم. انت عليك الامر، واحنا ما علناش الا الطاعه. لا نقدم دقيقه ولا نأخر دقيقة. جامع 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 جامع. نعم سيدي، مين اللي فتح الباب؟ أنا ما قالوش لا يا جامع. مين يا سيدي؟ ما ترضيش معاي وقطع الحديث ونادم على سلام يا جدلوك. سيدي سلام بايت من امبارح جار مقعدك. شيخ سلام، شيخ سلام، شيخ سلام. نعم يا شيخ العرب، زي ما يكون كان في حد عيندم عليك يا ابوي. ايوه يا ولدي، سمعت حسه وعارف حسه زين. قرب يا سلام، قرب يا سلام، قرب يا ولدي. وانت كمان يا جامع قرب. سمعك يا سيدي. دلوك يا جامع، انت معايا من يوم ما ربنا خلقك، وابوي اشترى ابوك، وانت اتولدت وسطينا، صح؟ صح يا سيدي. روح، وانت معتوق يا جامع، معتوق لوجه الله، وليك وليك بيت وقرريت انت وعيالك. اشهد يا شيخ سلام وبلغ همام. اني تحت رجلك سلطان يا سيدي. قلت لك اسكت. سلام، انت ولدي وحبيبي وبركة عمري، اخوك همام خليك جاره زي قلبه، انصحه واسمع كلامه وما تفرقهوش، ما تفرقهوش ابدا، انتوا مالكمش الا بعض. حاضر يا ابوي. طيب، حاضر، سامع، زي ما يكون العمر فض، والمش سهل جاي. طلع مش عشان يديني فرصة. مرسال مين؟ مرسال ربنا يا ولدي. بص، أنا يمكن أكون ضربت حد، شتمت كتير، أذيت ناس عايزة الحرب والضرب بالمراكيب، لكن عمري ما ظلمت حد يا ولدي. والدنيا دي مش سهلة، كل يوم الصبح تفتح عينيك تلقاها نصالك خي، وانت بقى تفضل تطلع رجلك من دي تقع في دي لحد ما ربك يأذن. أخوك مرته ولدت
ليس قربت كان نفسي اشوفه. المهم سلام، انت اللي حتغسلني، انت يدك طاهره وقلبك نظيف، غسلني ولدي وانا حي صاخي، وانت هجامة اللي هتلبسني الكف اهو موجود تحتي محضره من زمان، وهمام هو اللي هيصلي علي. شيعوا له قبل اي حد ما يعرف، وما تقولولوش اني مت الا لما يجي ويطل علي ويقعد شوي، وهو اللي يقول للناس. ما تبكيش يا جامع واقطع. هتبكي ليه يا جامع؟ ابوي مسافر ولازم يتسبح قبل ما يسافر. جهزني يا ولدي للسفر. وبعد الرحيل اخوك همام يعزمني. واي مره تنوح ولا تشق خلقاتها خيبها حريم ناقصة بنت كلب أهل سنة، أبوك دي هو اللي مخوف، لكن عشمنا في ربنا كبير. يلا ما تسبحني، حبش حد يستناني. يلا خلصوا مشواري قوام. سامحني يا رب، سامحني يا كريم، أنا عبدك يوسف، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. عشر جرانيه. مبروك يا ابو الولد. 20 دراهم ليك ودعيهالي. ما شاء الله. مبروك يا ابو الولد. ألف مبروك. ما شاء الله. عظم الله أجرك في الشيخ يوسف. لا إله إلا الله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. طبعا يا شيخ يوسف، والد همام
انت ابو همام وانا ابو درويش. يوسف خلف همام وهمام خلف درويش. مبسوط جدك اهو يا درويش، كان مستنيك يا ولدي، كان مستنيك. إنا لله وإنا إليه راجعون.